2، 3. السلام عليكم لاله، لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ لاباس الحمد. فرحانه؟ راه كتعني هكا، نسمح لها، ما غير ما عارفهاش، ياك؟ شوف، هكا كتعني اه، هكا كتعني لا. نبدا، 1، 2، 3. السلام عليكم، لاباس عليك؟ لاباس. مخلوعه؟ ما مخلوعاش. فرحان؟ فرحان. ياك؟ فرحان فرحان. ثلاثة المرات ديال فرحانة. اوي اي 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 اي، ديروا لها bye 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 bye. هاي القراءة والفصاحة، يعني غادي تغلبيني. قربي هنايا، ذكريني باسم ديالك ندى. اسيه. اسيا. ندى، شكون فيهم هذيك اللي ندى؟ اسيا. واحد، جوج، ثلاثة. السلام عليكم. السلام عليكم. فرحانة؟ لا. bye bye. فرحان زعما، بغيت تهربني منك، طاحت ولا؟ هيثم، هيثم بكيتي وقفي. اجي اخويا، اجي اخويا، اجي اجي هيثم، اجي حدايا. ça va؟ ça va bien. اللي كتقرا؟ جبران عبدو، المستوى الثالث. تبارك الله، صفقوا عليه، على هيثم. اذا هيثم، قانون المسابقه: سمع الجمهور شنو، ما تقولش، ما تقولش، ما تعاودش كلمه. جمهور حافظها. يلا قرب عندي. شوف، خاف، رجع هو اللور. واحد، جوج، ثلاثة. السلام عليكم. لا. انت راه ديك اللعبة عندي فيها شي حاجة هنايا. يلا سير، 1، 2، 3. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ شي بخير. ياكم مخلوع؟ لا. bye bye. طريق السلامة، مراكش، الحسيمة، وجدة. يلا، شكون شكون شكون؟ اجي انت، اجي انت، اجي انت، انت انت انت. سيخات حارة تسنيم، ياك؟ اه. اجي جلسي هنايا تسنيم. نبداو، 1، 2، 3. السلام عليكم. سلام. مخلوعة؟ فرحانة؟ كلشي عندها اه ولا غير سير على الله. عاجبك هذا الشيء؟ تعجبني. انت مجتهدة؟ مجتهد. اللي تكبري شنو باغا تكوني؟ مهندسة ديال ال informatique. تبارك الله، تبقى تقري مهندسة ال informatique، مزيان. انت كسولة؟ ما كسولاش. ربحات ربحات ربحات. انا غير بالعاني باش تقولي لا ما كسولاش، ما كسولاش. اعطيوها شهادة تقديريه. يلا مبروك عليها، كذلك ربحات حتى هي. اللجنة غادي نخليكم تمشيو ديروا مداولة ديالكم في هاد la salle هادي. السي ابو بكر، quel point حلو الكريم. زعما بكل امانه، اللي عرف الجواب سد عليه، اللي قال الجواب يعني كيغش، ومن غشنا فليس منا. سيقول الاستاذ: ما هي السورة التي لا تبتدئ بالبسملة؟ سورة شنو هي؟ تجاوبيها. صفقات صفقات يا حارة، تبارك الله عليك. الاستاذة اللي حداك، هزيتك نشوفوك هاك. شكون هي؟ تبارك الله عليك بعدا، كنحييك على الجواب. الاستاذة اخرى، كتعرفي فرعون؟ فرعون وما كان فرعون طغى وتعدى على الانبياء وكان ظالما، ولكن كانت زوجته صالحه، ما هو اسمها؟ والجواب صحيح. وي وي، نتقربنا سيدي حداهم. هي جاية. شنو يقول يا كلشي سكوت، كلشي سكوت. مدينة مغربية، مدينة مغربية معروفة جدا، معروفة بمهرجان تاريخي. شوف شي واحد يقول شي حاجة نخرجوا من الصالة. مدينة معروفة موسم حباب لوك. نعم، وجهه صحيح، برافو عليك. سينوينو سينوينو، السؤال الجاي. سينوينو حجم المجتهدين كذلك. السؤال كيقول: مدينة مغربية معروفة موسم الورود. يلا سير سكت. هادو شنو قلتي؟ classe بوكونا. غادي نشوف انت وجواب صحيح. هاي يا ثقافة عندكم، تبارك الله، العلماء حاضرين معنا. يلا السنة اللي حدا سومية، انت اللي حدا سومية، قيس يا سومية باش تعرف راسك. السؤال كيقول لك الشريفة ديالي، بقاو غير في المغرب باش ما نديكمش بعيد، واحد المدينة مغربية معروفة فيها جامعة قديمة جدا اللي هي جامعة ايوه، ما تقوليش، ها ما كتقول والو. جامعة معروفة، السؤال باين، مازال ما عرفتش الجواب. شوف السؤال، معروفة بجامعة القرويين. لا، ماشي السؤال شكون المدينة، شكون اللي بدا جامعة القرويين؟ واخا بلاتي، هي تقول يا ما قلتيلاش. لا، شكون اللي بدا جامعة القرويين؟ ما عرفتش. فكري مزيان الحاجة، يلا سير. شنو؟ أوه، بارك الله. شنو السؤال؟ كيبان لك غادي ويا السؤال موجه للأستاذة خديجة شيرين. ها؟ السؤال كيقول لك يا خديجة، عاوديني، أشوف فيك، أشوف فيك. مدينة ملقبة بليكسوس، شكون هي المدينة؟ جواب صحيح. بلاتي، واش تعرفها ولا سمعتها؟ سؤال موجه للناس الحياني. اجي هنا للناس الحياني، اجي هنا للناس الحياني، سمعت الحياني. دابا نتوما ديروا انتو الحياني، ماشي مشكل. السؤال يقول سيدي، نعم، شوف الجمهور سيدي. أعد كلمة الخو. الخو. سير سير سير. الخو. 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 عاود آخر مرة. الخو. بلاصتك. أجي سيدي حسنان، صحيح. شاطر يا أستاذ. أستاذ حسنان، أكيد. يلا واخا. الهوخ سميتها الهوخ عخو. خطأ، عاودي فرصة أخرى. العخو. خلاص خلاص، كنتي شي حاجة. أجي إسراء. سيري نصور. صافي، إسراء جاوبات، إسراء. الهخ عخو. عاوديها. الهخ عخو. عاوديها. الهخ عخو. شي خلاص إسراء. دابا تنزل المرحلة الثانية، دابا كيجاوب المرحلة الأولى كيجاوب. برافو عليك، مزيان. السؤال كيقول، ركزي معايا، كي كتقرا؟ السادس. مزيان، السادس. غادي نسولك على المغرب ديالك، صافي؟ واخا، انتيا ماماك الأصل ديالها منين؟ خنيفرة. مزيان، هذا خنيفرة. شكون هو واحد المقاوم معروف عندكم في خنيفرة اللي قاوم النصارى وكان رمز المقاومة في الاستعمار، شكون هو؟ اي عندك داكشي ديال البطاقة الصفراء، البطاقة الحمراء، جيبوها. واحد السيد كان معروف بالمقاومة في الأطلس، عندكم واحد المآثر ديال خنيفرة. أنا غادي نقول لك الكلمة الأولى. برافو عليك، كيف ما الجواب، برافو عليك. محمود الزياني كان من الرموز ديال النضال والمقاومة. السؤال كيقول لعبد الله النويلي. عبد الله النويلي. سيدي عبد الله. عبد الله كاين. السؤال كيقول لك عبد الله. سيجيب شي واحد المقاس ديالك. السؤال يقول شنو هي أشهر مدينة مغربية؟ ما تحشمش، ما تحشمش. سير خاصة عبد الله. مزيان، عندكم ثقافة. مدينة مغربية. دابا شنو؟ الدور عيب كيقول أجوبة.